اذا غادي هذا هو الحل ديال الكونترول نيميرو 1 بي سي ديال بروميير اني كوليج. دابا اللي عنده شي امتحان اللي غيدوز هاد السيمانه الامتحان ولا السيمانه الجايه، هذا راه بحال والو يتحط لك بحالو. يعني غيكون مبدل واحد جوج ولا ثلاثه لي كيسيون مبدلين. يعني هذا خدمو، الا كنتي باقي ما خدمتيش سد الكتاب ديال سد هذا الفيديو هذا وسير حتى تخدمو. راني غنحط لك الامتحان لتحت، تيليشارجي في واحد الفورما بي دي اف، مو ما هو لتحت غنحطو لك. خدموا مع راساتك، سدو، حسب الوقت، حسب الوقت شحال غدير فيه، وحلتي ساليتي كملتي، اجي هذا باش تشوف التخراج. صافي. اذا غندوزو بعجاله على شنو هو هذا الامتحان هذا. قال لك السؤال الاول، قال لك رومبلاسي لو طابلو سيدسون يوتيليزون لي مون سويفون. قال لك اتمم الجدول الاتي، الجدول الاتي باستعمال الكلمات الاتيه. يعني اعطيك ستيلو، لي، غران دو بلي. غران دو بلي هي ديك حبوب القمح. ويل هو الزيت. فيغ هو الدجاج. ليغ هو الهواء. سيلون بودر هي الملحه. حبوب يعني بودر، حبوب هذيك بحال تقول دقيقه باش تكون مطحونه، هي ديك الملحه مطحونه ولا اون بودر. فابور دو، وديك الفابور دو هي بخار ديال الماء، فاش كطيب الماء كيطلع داك البخار. المهم قال لك اسيدي حطهم لينا في الطابلو. الطابلو شنو فيه؟ فيه اسيدي. اذا شنو قال لك في الطابلو؟ فيه سوليد كومباكت. سوليد كومباكت شنو هو سوليد كومباكت؟ سوليد كومباكت دابا هو دابا السوليد هو شي حاجه قاصحه كتقدر تشدها بيديك، ياك؟ شي حاجه قاصحه كتقدر تشدها بيديك. هاد سوليد كومباكت شي حاجه قاصحه. السوليد هي شي حاجه قاصحه تقدر تشدها، مثلا حجره، ستيلو، طابله، عود، خشبه، حديده، فهمتي؟ الملحه، هادو كاملين كتقد تشدهم بيديك. هاد السوليد، هاد المواد الصلبه كتنقسم لجوج: كومباك وديفيزي. كومباك وديفيزي. شنو هي كومباك؟ كومباك هي مثلا هي عندها الجسم ديالها الخاص. دابا مثلا الا شديتي مثلا حجره، ياك؟ حجره صلب، جسم سوليد. الا شديتي وحطيتيه مثلا، حطيتيها في وسط الكاس، واش الحجره غتاخد الشكل ديال الكاس؟ ما غتاخدوش، غتبقى تبان لك راه هي كتبان لك حجره، كتبان لك راه هي ما كتاخد لا شكل ديال الكاس لا والو، عندها الشكل ديالها الخاص ديك الحجره. ما كتبقاش تاخد الشكل ديال هذاك الشيء اللي تحطات فيه. حطيتيها في جبانيه تاخد الشكل ديال الجبانيه. حطيتيها فوق سطح المكتب تاخد الشكل ديال سطح المكتب. متفق؟ يعني هذه هي كومباك، يعني عندها الشكل ديالها فما حطيتيها، عندها الشكل ديالها خاص. دابا مثلا الجواب الاول ستيلو. ستيلو لا حطيتيه في كاس ولا حطيتيه في قرعه ولا كيبقى ستيلو، يعني ما كياخذش الشكل ديالها. صافي. والسوليد ديفيزي هو هذاك الاشياء الصلبه، مثلا بحال السنيده. السنيده الا كبيتيها مثلا في واحد القرعه كتاخذ الشكل ديال القرعه، كتمشي كتعمر كامل هذيك القرعه بالسنيده. مثلا الفورس، دقيق، الا خديتي بحال هكا هذاك سوليد، يعني كتقدر تشدو بيديك، ولكن كيتسمى سوليد ديفيزي، كياخذ الشكل ديال هذاك القالب اللي حطيتيه فيه. صافي. اذا هادشي اللي كاين، هذا هو الفرق. المهم هذا هما الاجوبه. ليكيد راه هي ليكيد، هي سائل. وغاز هي غاز، يعني هي غاز، يعني هي الغازات. المهم هادو هما الاجوبه. يعني لا فهمت هادشي اللي قلت لك، هادشي يجيك ساهل. ليكزارسيس نيميرو 2. ليكزارسيس هادي سيدي نيميرو 2 شنو فيه؟ فيها سيدي قال لك on réalise l'expérience suivante pour mesurer le volume d'un solide. قال لك كنديروا هذيك التجربه اللي راه كتبان لكم، يعني خاصك ضروري تكون تيليشارجي هذاك كتشوف فيه. غنحطو لك لتحت. قال لك اسيدي قول لي اذا شنو تيبان لك في هذاك ليبروفيت غرادوي. هذيك كتسمى ايبروفيت غرادوي، شوفها مزيان، ياك؟ كتسمى ايبروفيت غرادوي. هذيك شنو هي؟ هذيك شنو ليبروفيت غرادوي؟ هذه راه انت الا كنتي كتشوف دابا الامتحان راه هي هذه دايره بحال هكا، دايره بحال هكا. هذه هي ليبروفيت غرادوي، كتكون فيها داكشي اللي كتعبر، وفيها الوحده ديال العبار، وفيها هنايا كتحط فيها داك السائل، تحط فيها داك الليكيد اللي باغي انت اللي باغيه تعبر الحجم ديالو. صافي. اذا شنو هو؟ قال لك السؤال الاول، قال لك السؤال الاول كي لي لونيتي دو ميزور انسكريت سور لانسترومون. قال لك شنو هي الوحده القياس اللي مرسومه على هذيك الاداه اللي باغي تعبر بها. الا شفتي في التصويره مزيان راه كاينه الميليليتر، وحده القياس هي الميليليتر. صافي. اذا هذا هو الجواب ديال السؤال الاول، ساهل ماهل.
قال لك اسيدي ديتيرميني لو فوليوم كوريسبون ا ان ديفيزيون. قال لك اسيدي قول لي شنو هو الفوليوم، يعني الحجم يعني اللي ما بين كل تدريجه وتدريجه شحال كاينه ديال الحجم. مثلا هاد عندك انت الا شفتي مزيان في الورقه كاين عندك 50 ياك، وكاينين 5 تدريجات و5 ديفيزيونات، 5 تقسيمات، كاين 1 2 3 4 5. باش هنايا هذه شنو فيها 100. يعني ما بين هنا وهنا ما بين 150 شحال كاين هنا وسطهم؟ كاين 50. هاد 50 هادي قال لك هما كل ديفيزيون، يعني كل تفريقه ما بين هنا وهنا شحال فيها، واش فيها 20 واش فيها 30 واش فيها 0.5 واش فيها شحال. باش تحسب شنو كاين غتشد هادي عاد شاد 100 وغتنقص منها 50، تشد 100 وتنقص منها 50، وداكشي اللي خرج لك غتقسمو على شحال كاينه من وحده هنايا. الا جيتي تشوف شحال كاينه من ديفيزيون، ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها أربعة ها خمسة، كاينين خمسة لي ديفيزيون. شوف مزيان في التصويره عندك، راه كاينين 5 لي ديفيزيون. اذا غتشد هذيك الشيء غدير 100 تقص منها 50، يعني هذا المجال هذا غتعطيك 100 نقسم منها 50 غتعطيك 50. يعني من هنا لهنا كاينين عندك 50 مليلتر. هذيك 50 مليلتر غتقسمها على 5 باش تلقى كل تدريجه، يعني كل درجه لا بغيتي كل درجه شحال فيها ديال الحجم ديال المليلتر. اذا الا حسبتي مزيان غتلقاها هي 10 مليلتر. هي 10 مليلتر صافي. اذا مزيان. زيد اسيدي قال لك دابا حسب ليا قرا هذه وهذه في 1 صافي. في 2 فيها 140 وفي 1 فيها 110 صافي. اذا هذا الشيء الا قريتي مزيان هذيك التدريجات تلقى هذا الشيء. لا باقي عندك شي مشكل في هذا الشيء قولها ليا. ودابا قال لك شنو هو الفوليوم ديال الحجره. اذا غنديروا الفوليوم ديال هذاك اللي كانت مخشيه فيه الحجره اللي هو في 2 وغنقصوا منه في الفوليوم ديال هذاك اللي ما كانش مخشيه فيه الحجره، يعني في 2 ناقص في 1 صافي، اللي غتعطينا فيها 30 مليلتر. يعني هذيك سميتها شتي تقول هذيك الحجره الحجم ديالها 30 مليلتر 30 مليلتر صافي. اذا هادشي اللي كاين. زيد اسيدي شنو كاين دابا عندك السؤال الثاني. يعني السؤال الثاني شنو قال لك on réalise l'expérience pour mesurer la masse liquide. قال لك كنديروا هاد التجربه اللي كتبان لكم تمايا. قال لك باش نديروا لا ماس pour mesurer la masse الكتله ديال واحد السائل. قال لك شحال كيساوي لنا ام 1. الا شفتي تما ام 1 هي لا ماس ديال بيشي فيد، هذاك خاويه باقي ما حطينا حتى شي حاجه، حطينا غير هذاك الكاس فين غنحطوا هذاك الماء. هذيك البيشي حطيناه تمايا باش نعمروه بالماء صافي، نعمروه بهذاك الليكيد. حنا الله حطيناه. قال لك شحال العبار ديال اللي فيه. العبار اللي فيه راه باينه تما، غدير 20 تزيد عليها 10 غتعطيك 30 غرام. السؤال اللي من بعدو ام 2 قال لك دابا عطيني شحال العبار ديال هذاك البيشي مع الماء، يعني عامر، يعني شحال غادي تسوى. دير هذاك الشيء كامل تجمعو تجيك 10 100 زائد 50 داكشي اللي محطوط في الميزان تجمعو صافي. 100 زائد 50 يعطيك 150 صافي. السؤال الثاني قال لك قول لي الماء شحال الوزن ديالو. دابا هادي الوزن ديال هذاك القرعه بلا ماء، وهذا الوزن ديالها بالماء. اذا الا بغينا نعرفوا الوزن ديال الماء غنديروا 150 ناقص 30 صافي. درنا شويه ديال التفكير هذه غتلقى فيها 120، يعني هذاك الليكيد لا ماس ديالو هي 120. دابا المشكل عندكم الاولاد هو الفرنسيه. الشيء الا كان هادشي كتقراه بالعربيه يجيك ساهل بحال كنت مشيتي عند الخضار ولا مشيتي عند. اذا هاد لا ماس فوليميك هاد العلاقه خاصك تحفظها مزيان. ام على في الكتله الحجميه كتساوي الكتله على الحجم صافي. واحد الحاجه اخرى ملاحظه ضروري خاصك تنتبه ليها هي الوحدات. خديتي مثلا الكتله بالغرام خاصك تاخذ الفوليوم تاخذو بالسنتيمتر كوب. خديتي الكتله بالغرام تاخذ هذا بالسنتيمتر كوب. خديتي بالكيلوغرام خديتي هذه بالكيلوغرام. خديتي هذا ام هذه خديتها بالكيلوغرام. هذه خاصك تاخذها بسميتو بالمتر كوب. يعني ام صح هذه متر كوب
وهذا خاصك تراجع كيفاش تحول التحويلات اللي نسى عليهم ولا شي حاجه يقولها لي ولا يهضر معايا في الواتساب نشرح ليه كيفاش ما يتلفش في هاد التحويلات هادو. صافي. انا عاد راسي راكم نتوما عارفين هادشي راه تكونوا قريتوه في المدرسه، انا كنساعدك كتخرج هذا الفرد هذا. الا نسيتي ولا شي حاجه قولها لي ان شاء الله نشرحوا لك، ماشيش المشكل، ما كاينش المشكل. زيد اسيدي المهم هنايا قال لك حسب لي لا ماس فوليميك. لا ماس فوليميك كيش غدير ليها؟ هي القاعده هي هذه، غنديرو غو ام غو كتساوي هذه كنقراوها غو كتساوي ام على في. ام شناهي؟ هي حولناها قلنا بالغرام ياك، حيت الفوليوم عندنا بالسنتيغرام بالسنتيمتر كوب. صافي. اذا غنديرو 5 على 100 تعطينا 0.05 غرام باغ سنتيمتر كوب. ضروري تكتب الوحدات، الا ما كتبتيش الوحدات يقدر ينقص لك نص النقاط. اما في الباك بلا ما نهضروا ولا في التاسعه راه ما كتبتيش الوحدات راه ما كاين حتى شي حاجه. صافي. وبنفس الطريقه لا عقلتي على قلنا هاد الوحدات راه ضروريين هادو باش كتبقى في الانترناسيونال، يعني في النظام العالمي ما كتخرجش عليه. هنا لاماس قال لك دابا حسب ليا لاماس ديالاش. قال لك لاماس ديال واحد الماس فوليميك فيها 0.3، عطينا الماس فوليميك فيها 0.3 كيلوغرام باغ متر كوب، وعطينا الفوليوم هو 10 لتر. 10 لتر قلنا الكيلوغرام كيمشي مع خاص الكيلوغرام، الا درتي بالكيلوغرام الاخرى باش خاصها تكون الفوليوم خاصو يكون بالمتر كوب. اذا مشينا حنا شنو درت؟ مشيت هذيك الفوليوم اللي هو 10 لتر حولتها المتر كوب غتعطيك 0.01. اللي ما كيعرفش يحول هذه يقولها لي نصيفط ليه كيفاش. صافي. اذا ها حنا دابا هادي حولناها لا ماس عقل على هاد العلاقه هادي. قالك حسب لا ماس دير هاد العلاقه هادي، عندك ثلاثه العلاقات راه نفس العلاقه، غير كتبقى تلعب بها. اللي نسى كيفاش يلعب بها يحفظهم. غو كتسوى ام على في، ام كتسوى غو في في، و في كتسوى ام على غو. هيا غنشوفوها من بعد. صافي. هنا شنو درنا تطبيق عادي. هادي ام كتسوى حيت هما قالك حسب لي الكتله شنو كتسوى غو في في. اذا غو في في 0.3 في 0 كذا خرجت لي هكا 0.03 كيلوغرام. هنايا حولتها درتها بالغرام، حولتها بغيتي تخليها بحال هكا خليها، بغيتي تحولها للغرام حولها للغرام. انا حولتها للغرام وخليتها كتبتها بحال هكا. صافي. يلا السؤال الثالث قالك حسب الفوليوم ها باش هاي العلاقه باش كنحسبوها. صافي. كنحسبوا في كنديروا ام على غو. هذه عاوتاني نفس ارض البال الوحدات الغرام سنتيغرام. هنايا كلشي عندنا هو هذاك. غنمشي نيشان غندير في تساوي ام على غو 400 على كذا كتساوي هادشي اللي كيبان لك. هو هادشي اللي كاين. اللي جا هاد الامتحان صغيب نعاود نقول لي نصيفط لي شي امتحان اخر يخرجوا عاود نصيفط لي التصحيح. صافي. وهذا الشيء اللي كان. فهمتي شي حاجه؟ الحمد لله. ما فهمتيش شي حاجه ان شاء الله تفهم. الحمد لله. صافي. يلا تهلاو في راسك. لا هذا ماشي لسان اللي يسحبوا لسان ولا شي حاجه، لا نديروا لك بحال هكا وبحال هكا.